هي أرض الحضارات التي شرعت أبوابها منذ آلاف السنين، فيها امتزج التاريخ بالفن، وعلى أرضها تعاقبت الثقافات فعرفت بجراسة وجرشو حتى استقر اسمها لجرش، مدينة الألف عامود. آثارها ما زالت مقصد ومبتغى عشاق التاريخ الأصيل الموغل بالقدم، فبمعابدها ومدرجاتها وشوارعها المعبدة تأخذك جرش تارة لتاريخ روما، وترحل بك إلى أيام اليونان، وتلبسك زي الرحالة الباحث عن بصمات الثقافة الإسلامية فيها، مزج لم تحظى به مدينة كما هو الحال في جرش. الحب تغير وقت الفرح صغير حتى المحزن. وجد الفن ضالته في مدينة جرش، فهذه المدينة كانت لسنين محجا للفن والفنانين، وعلى أرضها أقيمت أهم المهرجانات العربية، حتى بات نجم الفن وفلك التاريخ يسطعان بمدينة واحدة تحفها آلاف الأعمدة وتحضنها أعالي تلك المدرجات. وعلى كل بقعة من أرض جرش ترك الرومان بصمات لهم، حافرين أمجاد تاريخهم على جسد المكان، أمجاد يحييها أهل جرش اليوم بإقامتهم كرنفال حرب رومانية على أرض عشقت الحرب والفن والتاريخ. من مدينة جرش الأثرية عماد العضايلة، أو صباح الخير يا عرب.